Hello, my students from Carthage International Schools at 7th grade. I hope you're doing well. Today, we're going to start with a new unit from your English Word Students book, which is Unit 5, and this is the last unit for this semester, so please concentrate with me very well. The title of our unit is Great Lives, which means أرواح عظيمة يا سابع. رح ندرس بهاي الوحدة عن شخصية كتير مميزة كتير مشهورة عبر التاريخ، اختاروا لكم إياها بهاي الوحدة. لهيك ركزوا معي كتير منيح. بس قبل هيك we need to know what is the type of our text. The type of our text is a biography. Biography means السيرة غير الذاتية، يعني واحد إجا كتب لك جميع أحداث حياة شخص ما. اختاروا لكم شخصية مشهورة عبر التاريخ، شخصية مهمة، شخصية عظيمة بتستحق أنهم يكتبوا عنها عبر التاريخ، اختاروها يا سابع وكتبوا لكم عنها. لما يجي واحد يكتب لك أحداث حياة شخص ما، يكتب متى انولد، متى مات، شو الإنجازات اللي عملها، شو حقق بحياته، شو درس، مع مين عاش، وين عاش، شو كان هو بحياته، هاي بيسموها سيرة غير ذاتية. بس لما يجي واحد يكتب عن نفسه بيسموها سيرة ذاتية اللي هي autobiography أو autobiography. yes. أما biography يا سابع هي سيرة غير ذاتية. okay. Our great life in this unit is Victoria, Queen of the United Kingdom, which is the title of our text. عنوان درسنا لليوم هو فيكتوريا اللي هي ملكة الولايات المتحدة، المملكة المتحدة which is Britain اللي هي بريطانيا يا سابع. So فيكتوريا هي الشخصية العظيمة اللي رح ندرسها بهاي الوحدة اللي هي ملكة بريطانيا. So now all of you open your student book page 48 and let's start our lecture. Concentrate with me very well, please. Victoria, Queen of the United Kingdom. Victoria's early life. Princess Alexandrina Victoria was born into the British royal family on 24th May 1819. Her mother was extremely protective, and the princess grew up under strict rules. She was never allowed to be alone. Her mother, her tutor, or her governess was always with her. She shared the bedroom with her mother. In her playtime, her only friends were her dolls and her little dog, Dash. When she was older, she described her childhood as rather sad and lonely. At the age of 17, she was introduced to a handsome young German Prince Albert. She liked him at once, but she was not yet ready to marry. Okay, the main idea in this paragraph, they are telling you about Victoria's early life. عن حياتها في بداية عمرها. عم بيحكولك إنه فيكتوريا ملكة بريطانيا في هذاك الوقت كان اسمها الأميرة ألكسندرينا. اسمها الحقيقي هو ألكسندرينا مش فيكتوريا. رح نتعرف لقدام يا سابع ليه سموها فيكتوريا بعد هيك. اوكي، كان اسمها ألكسندرينا فيكتوريا، هيك كان اسمها مركب، خلينا نحكي ألكسندرينا فيكتوريا. عم بيحكي لك إنه هي انولدت بعائلة ملكية بريطانية 24/5/1819. عم بيقول لك عن her mother، والدتها كانت extremely protective. كيف هاي الأم اللي بكتير بتكون خايفة على أولادها يا سابع، وما بدها إياهم يعملوا إشي، ما بدها إياهم يطلعوا، ما بدها إياهم يساووا، هاي أم فيكتوريا كانت بهاي الطريقة. كانت كتير شديدة على فيكتوريا لدرجة إنها هي عاشت تحت قوانين صارمة، strict rules، قوانين صارمة. ما كان مسموح إنها تضلها لحالها أبدا. كانت إمها أو المربية أو المعلمة الخصوصية لإلها كانوا دايما معاها، يعني يا إما كانت إمها أو المعلمة الخصوصية تاعتها أو مربيتها يضلوا معها، ممنوع تضلها لحالها.
عم بحكي لك حتى لو انها ملكة في هذاك الوقت كانت لساتها أميرة. احنا بنتخيل انه الملوك والأمراء كل واحد له غرفة، يمكن اذا مش كل واحد له بيت. فهون بيحكي لك انه لانه امها كانت كتير شديدة بحمايتها، ما كانت تسمح لها تنام بغرفة لحالها، كانت عم بتنام على نفس سرير امها بنفس غرفة النوم. وبوقت اللعب ما كان عندها اصدقاء ابدا، كان بس عندها دمية دولز اللي هم الدمى اللي بيلعبوا فيها البنات يا سابع. كان عندها دمية وكلب صغير اسمه داش، هدول هم بس اصحابها، ما في عندها اصحاب بشر. بحكي لك لما كبرت شوي صارت هيك شوي كبيرة، بطلت بنت صغيرة يعني صارت تقريبا بسن المراهقة، كتبت عن حياتها. فهون بنسميها autobiography. هون كتبت عن حياتها يا سابع، ووصفت لك وطفولتها childhood، بقول لك كانت حزينة ووحيدة. لما صارت بعمر 17 تقدم لها أمير ألماني وسيم، هينسم يعني وسيم يا سابع. كان أمير ألماني اسمه ألبرت، الأمير ألبرت. هي حبته من أول نظرة بس لسه ما كانت جاهزة للزواج. The next paragraph, a new queen. The princess was 18 on 24th May 1837. Less than a month later, her uncle, the king, died, and she became queen on 20th June 1837. Her first two requests were to have an hour by herself and to have her bed removed from her mother's room to a bedroom of her own. She did not want to be called Queen Alexandrina. Instead, she asked for her second name, Victoria, to be used. هون عم بحكي لك إنه بسنة 1837 طبقت سن 18 والملك توفى بهاي السنة، فهون بطل في ملك، صار الحكم رح يروح لبنته. فبنته هون توجت ملكة يا سابع، أو صارت أو أعلنوا إنها رح تصير ملكة بتاريخ 20/6/1837، بنفس السنة اللي طبقت فيها 18. أول ما نادوا إنها هي رح تصير ملكة كان عندها طلبين. الطلب الأول إنها تضلها ساعة واحدة لحالها. مش حكينا إنه هي طول حياتها كانت مستحيل تضلها لحالها، إما مع أمها أو مربيتها أو المعلمة الخصوصية. فأول طلب لإلها كان إنها تضلها ساعة لحالها. تاني طلب إنهم يقيموا تختها من غرفة إمها ويصير إلها غرفة لحالها مستقلة وإمها مو معاها. بعد هيك حكت إنه أنا ما بدي إياكم تنادوني ألكسندرينا، بدي إياكم تنادوني باسمي التاني اللي هو فيكتوريا. هذا هو كان طلبها. I think maybe إنه كان عشان ألكسندرينا بيذكرها بحياتها اللي وصفتها إنها حزينة ووحيدة. These are some meanings. Please write them down on your notebook. اكتبوا هاي المعاني على دفتر المعاني يا سابع. Okay. The next paragraph is talking about marriage. Victoria was crowned on 28 June 1838, and she made Buckingham Palace her home. Because she was now married, her mother also lived in the palace, but Victoria often refused to see her. She met Prince Albert several times over the next 2 years. Finally, she asked him to marry her, and their wedding took place on 10th February 1840. Victoria adored her new husband from the start, and she relied on him for advice and support in her role as queen. She had to meet the prime minister, listen to his ideas for government, and make decisions about matters of state. بهاي الفقرة يا سابع عم يحكوا لك عن حياتها الزوجية. عم بحكي لك بعد توجت ملكة بتاريخ 28/6/1838 صارت هي ملكة رسمية معترف فيها في المملكة المتحدة بريطانيا. عاشت في قصر اسمه باكنغهام. هذا القصر موجود في بريطانيا لغاية الآن. I think حولوه لمتحف. فهي كانت عايشة بهذا القصر يا سابع. كانت امها كون هي لساتها مش متجوزة، امها كانت عايشة معاها، بس هي غالبا كانت ترفض انها تشوف امها. بعد هيك كون هي صارت ملكة والأمير ألبرت كان أمير ألمانيا، فكان من الطبيعي إنهم يتلاقوا مع بعض.
فبعد هيك هي قررت إنها تعرض عليه الزواج. مش هو اللي عرض عليها الزواج، نو، هي اللي عرضت على الأمير ألبرت الزواج. وبالفعل تزوجوا ب10/2/1840، يعني بعد 2 من تتويجها كملكة. بحكولك هي عشقت زوجها وعاشت معه، كانت تعتمد عليه في كتير من نصائح ودعم لدورها كملكة في بريطانيا. وكان لازم إنها تقابل البرايم مينستر يا سابع اللي هو رئيس الوزراء. ليش؟ عشان تقدر تاخد قرارات بتخص الحكومة والمسائل الدولة. These are some and other meanings. Please write them down on your notebook. اكتبوا هاي المعاني يا سابع على الدفتر. You can take a screenshot or pause the video. Okay. Now, family life. Their first child was born in November 1840, and over the 17 years they had 8 more children. Family life became important to Victoria. With Prince Albert's guidance, she became a better daughter to her mother. When her mother died in March 1861, Victoria was at her bedside. In December of the same year, Prince Albert died after a short illness and Victoria was devastated. She wore black for the rest of her life. She continued her government duties, but she did not live in London. She stayed in her castles in the south of England and in Scotland. Because of this, she was not so popular as before. She was advised to be seen in public more often, and gradually she appeared at more public events. هون عم بحكي لك عن حياة العيلة عندها يا سابع. هلا هي تزوجت، توجت ملكة، بعدين تزوجت الرجل اللي حبته. بعد هيك عم بحكي لك جابت أول ولد لإلهم سنة 1840، يعني بنفس السنة يلي تزوجوا فيها. بعد 17 سنة صار عندهم كمان 8 أطفال. عندهم 9 أطفال مع أول طفل. بعد 17 سنة جابوا كمان 8 أطفال مع أول طفل، معناته هم عندهم 9 أطفال يا سابع. بحكي لك كانت حياة العيلة بالنسبة لإلها كتير مهمة، وبمساعدة ونصائح وإرشادات جوزها الأمير ألبرت صارت طفلة أحسن، صارت طفلة أفضل بالنسبة لإمها. هي كرهت إمها لأنه إمها كانت كتير شديدة عليها بفترة الطفولة، بس لما تجوزت جوزها حسن العلاقة بينها وبين إمها. بس إمها ماتت بسنة 1861 وهي كانت بجانب إمها، يعني على نفس السرير اللي إمها عم بتموت عليه، هي كانت قاعدة عندها وبتودعها. يعني هذا دليل إنه هي صارت علاقتها منيحة مع إمها لدرجة إنه هي ما قدرت تبعد عن إمها بلحظاتها الأخيرة. عم بحكي لك بنفس السنة، هلا إمها ماتت بشهر 3، بشهر 12 من نفس السنة مات جوزها الأمير ألبرت لأنه كان عم بيعاني من مرض. بهاي الفترة فيكتوريا devastated، يعني تدمرت وتحطمت نفسيا يا سابع. تدمرت وتحطمت devastated. ليش؟ لأنه إمها وجوزها، خسرت إمها وجوزها بنفس السنة والاثنين ماتوا بنفس السنة. لهيك هي لبست أسود لبقية حياتها وما شلحت اللون الأسود أبدا. بعد هيك هي كملت المسائل القانونية، كملت وعاشت خارج لندن. هي ما ضلت بجوا بريطانيا، طلعت برا لندن واستقرت بإحدى القلاع تاعونهم الموجودة في اسكتلند. فهذا السبب خلاها تبطل معروفة وين موجودة هي، معروفة ببريطانيا، بطلت مشهورة هناك، بطل الناس الشعب عارفين مين هي ملكتهم. ليش؟ لأنه هي أصلا مش عايشة في بريطانيا، هي خرجت إلى خارج بريطانيا واتجهت إلى نواحي اسكتلند وشمال جنوب إنجلند. فهيك نصحوها واقترحوا عليها إنها ترجع تظهر للشعب شوي شوي تدريجيا، وهيك رجعوا الناس يعرفوها شوي شوي عن طريق المهرجانات الأشياء اللي كانت عم بتصير بالنسبة للملوك. Now let's see the British Empire. Empire means إمبراطورية يا سابع. So listen carefully please.
The British Empire during Victoria's reign, the British Empire expanded. Much of India came under British rule, and from 1st May 1876, Victoria was also named Empress of India. In her opinion, the expansion of the British Empire helped other countries and protected people from cruel rulers. Other countries did not have the same point of view and saw Britain as a threat. Britain was often at war for the empire, which was more powerful than it had ever been before. بهاي الفقرة السابعة عم بحكي لك عن تطور بريطانيا. تطور بريطانيا بفترة حكم فيكتوريا ما صار قبل هيك أبدا. هلأ هي تمددت بالحكم، تمدد حكم بريطانيا، مش بس اقتصر على بريطانيا ولندن، نو، تمدد، صار أغلب الناس اللي بالهند برضو تحت حكم بريطانيا. في هاي الحالة سموها أو أطلقوا عليها لقب إمبراطورة الهند. أطلقوا عليها لقب إمبراطورة الهند سنة 1876. هذا التطور والتوسع اللي شافته بريطانيا ساعدت الناس التانيين إنها تحمي الناس الضعاف من الحكام القصاة، cruel rulers، يعني الحكام القاسيين، الحكام الطغاة. فهي لما أخذت الهند وضمت الهند لإلها، فيكتوريا منيحة، فساعدتها وحمتها من هدول الحكام الطغاة. بس بالنسبة لدول تانية كانت بريطانيا عبارة عن تهديد لحياتهم. ليه؟ لأنه بريطانيا قاعدة عم تتوسع وبنفس الوقت عم بتزيد قوتها، وكل ما زادت قوة الدولة فبتسبب تهديد للدول التانية الضعيفة. Okay. Here you have some meanings. Please write them down on your notebook. And listen carefully to the second paragraph, which is the Victorian period. Victoria's reign was known as the Victorian period. Family life was important to everyone. Bad behavior was not allowed and children had to be obedient. بهاي الفقرة عم بحكي لك عن الفترة الفيكتورية. لاحظ تأثيرها قديه سابع لدرجة انهم سموا هاي الفترة بالفترة الفيكتورية. كيف عنا عم بيسموا النازية والفاشية اللي أخذتوهم بالتاريخ، نفس الشيء من كتر تأثيرها على الشعب والدولة بهديك الوقت سموا هاي الفترة الفيكتورية. بهاي الفترة كانت عندها أهم شيء في الحياة هو العائلة. Family was the important for everyone. كان أغلى إشي وأهم إشي عندهم هو العائلة. بتقولك bad behaviors was not allowed. السلوكات الغير جيدة اللي هي السيئة ما كان مسموح فيها، يعني كانت عم بتحط عقوبات للسلوكات السيئة. وكان الأطفال لازم يكونوا مطيعين. Children had to be obedient. Obedient معناها مطيع. It was a time of industrial progress. كان هذا الزمن زمن التطور الصناعي. Industrial progress تطور صناعي. Factories, railways and bridges were built. في زمن فيكتوريا انوجد في بريطانيا المصانع، السكك الحديدية والجسور. هم بنوا هاي الشغلات بزمن فيكتوريا. Cities expanded greatly. For those who had good jobs and comfortable homes, life was pleasant. But for the poorer people who lived in the worst houses, life was hard. عم بحكي لك التطور الصناعي زاد فرص العمل، بس بالنسبة للناس اللي كان عندهم شغل منيح وبيوت منيحة وهم عايشين حياة سعيدة. أما الناس اللي هم فقراء كتير ما كان عندهم شغل وما كان في عندهم وكانوا عايشين في أسوأ البيوت، هون كانت بالنسبة لهم الحياة صعبة. Work in the factories was exhausting and often dangerous. عم بحكي لك بس برضو الشغل بهاي المصانع كان متعب كتير. exhausting يعني very tired، وكان خطير بعض الأحيان. Many people spoke out against the harsh conditions, and the well-known writer Charles Dickens wrote about them. عم بحكي لك في كتير ناس كانوا ضد هاي الحياة اللي هي الظروف الصعبة اللي كانوا عم بيعيشوها في هاي المصانع،
وفي كاتب مشهور اسمه تشارلز ديكنز كتب عن هدول الناس اللي يعانوا في هاي المصانع وكانوا عايشين حياة كتير صعبة. Final years السنوات الأخيرة لحياة فيكتوريا. Victoria's reign of 63 years, 7 months and 2 days was longer than the reign of any king or queen before her. لاحظ هي سابعة عم بحكي لك أطول فترة حكم امتدت عبر تاريخ بريطانيا كانت لفيكتوريا. حكمت فيكتوريا مدة 63 سنة 7 أشهر ويومين، وهي كانت أطول فترة حكم بتاريخ بريطانيا. She had become immensely popular. Her children had married into European families and she had more than 30 grandchildren. أولادها التسعة تجوزوا من مختلف أنحاء أوروبا، مو بس من بريطانيا، من إسبانيا، من إيطاليا، من فرنسا، من جميع أوروبا. فكان عندها أكثر من 30 حفيد. grandchildren يعني أحفاد. She was known as the grandmother of Europe. أطلقوا عليها لقب جدة أوروبا. جدة أوروبا the grandmother of Europe. When she became ill and died on 22nd January 1801, aged 81, the whole population was deeply saddened. She was buried next to her husband Prince Albert. عم بحكي لك بعد صراع طويل مع المرض ماتت سنة 1901، كان عمرها 81 سنة. كل الشعب كان بحزن شديد. deeply saddened يعني كانوا حزنانين بشكل كتير كبير على موتها وفراقها، ودفنوها buried يعني اندفنت، دفنوها بجنب جوزها اللي هو الأمير ألبرت. And this is the end of the life of Queen Victoria. That's it for today. Thank you for listening. See you again. Bye bye.